شريك، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم ما كاش لعبه يا اخت، فكرت اليوم ما كاش les jeux. اليوم حنديرو تضحك، سموك t'es vrai بهلول، t'es vrai جايح، ما كاين والو، ما درناش، وانسان vrai غامل وتكلاسي مع الغوامل. ما باش معناتها غوامل، بصح هذيك هي الجمع يا اخ. ما تنساش دير abonner، دير j'aime، دير commentaire، partager vidéo باش يلحق عند صحابك. و صبرت شو ميكروفون لاصق في فمي يا. ونبدا نشوفوا فيديوهات. حندير تيك توك يا اخو، ما عنديش حاش تدخل لي انستغرام هنايا في PC، حندير تيك توك direct. هيا راه. نيك امك كافي في زبي انا. اوه déjà يا اخو بديت طيح، ما تطيحش يا اخو. شو ما يضربوش هما ضامات يا اخو، sérieux والله. هاي شو نعاود فيديو. نيك امك. الحلو ايه، ناكو ناكو. روح مدني روح. مداني ليك المداني. حكموا يا ربكم نقتل دين بابا. اطلق لا اطلق اطلق. يا اخو هذا راكب فيه هذا يا اخو، هذا ماشي سيد ضارب معاه، اسمح لي هذا vrai وراكب فيه يا اخو. ليك السيد وعينيه خرجوا. امشي امشي. ليك الدم خرج له من نيفو يا اخو. اقطع بها. وشنو هذا يا ربك؟ لا لا، دي ما تحسب. عندكش. نيك امك. دخت على بالك. اروح نيك امك نيك امك. يا كدير رب. كدير. لا لا، لا لا، ماشي لي في راسي هيا. اروح نيك امك اروح. هاك يدخل. كش قابرو بوش يا اخو، اسمح لي يا انا كنت جيت تماك يا اخو، مزيد نضارب كاع ليك كسلو يا اخو، ليك رجليك شو مكسلين. وش هذا السرب اللي عندكم يا الزبي؟ يا الزبي وشنو هذا؟ مشرفة تحكي شوية وش بيه زبي تشبه الترمى يا الزبي. الا تبهلو ديك حاجة واحدة اخرى، انا ما نقدرش نضحك هكاك بك باش تعرف. مساء الخير عليكم، présenter لكم جيرار دوبارديو نتاع العزازقه. الجمال. ازازقا اصبر نزيدو شوية. العزدانيك وما البيضة. يسوق في حاج علوان. كيما البجدانيك. دحمانيس يا اخو، شنو هذا يا اخو؟ دوك تقعدوا بين انتم عيبات، هذا وشنو؟ معليش. قل بلهجتك اغرب عن وجهي. راح تقود. اخرج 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 يا الزبانه كيسمع عندنا. بعيدا. يا جماعة ماذا بكم روحوا نيكم ماتكم. يا ربك جايح يا انا تبان لي باليمات خيره، باليمات خير، ما راح تقود باليمات. شغل السيد يفهم روح كاب تكون عندك شغل نتاعك مزروب، بالك عندك شي عفسه ديرها كاب، راح توالات تدخل للدار هكا يا اللعب ديرك يروحوا كاع. شو ها بدات نجيب دايرة هم بداو يروحوا ليه. اضربوا الترمه كانت تعطونا بكم. لا لا، الترمه هذه ما فيهاش يا اخو، هذه ما نقدرش نديرها، اسمح لي والله ما نقدر نديرها. راكم جايين كيف حنا نضربوا الترمه كيف الثمن هيا تعطونا. قالوا تقشبك، قالوا تعطينا العفسة هذيك باش يروحوا يا اخو. انا نروح من الاخر، انا déjà انا هنا راني في كرسي حنروح. ارواح دوك نضربها لك ارواح. لا لا مضربها ليش حبيبي، تعيش يا اخو، ربي يحفظك، الله يعطيك ما تمنى، غير هذه اللي ما تصراش. في ناس زمان كان اسميهم ابناء القحبة. اوه ديك السيد تشوكا. شو حبيبها ايوا نكتن كاع القط. بيشيروا للناس المحظوظه بالمعنى الكلمة دي، يقول لك كالقحباء وسط الصحراء. تسمى ولا بودا نهضروا بالهضره هذه. كي تشوف الاكس معليش كي نهضر. اصبر، الاكس واش دخلوا في الوسط؟ انا بالسب لا لا اما لا نيك امك. علاه في يا ناس أخو؟ زمان كان ما تبقايش بكاو عليا يا اخو، parce que انا كنت تطيح هذا ما عجبنيش من بعد يا اخو. انا ما نشوفش الاكس يا اخو، انا ما نشوفش هذيك العفسة، خاطيني يا اخو. هذا يبان يشوف يقدم مسلسل البدره. صباح الخير عمي عمر. صباح الخير يا وليدي، تفضل. واش راك؟ الله يسلمك، وانت كي صبحت؟ كي جنبي. تفضل. اوه كاع هكاك ولا كاع هكاك يا صاحبي، كاع ماشي غير انت يا. هاي امانتك. كلش راه تم. زبي ما كاش. هيا اش قال له؟ سمعت انا نعاودها لك. هذيك مانيش عارف. شوف يا الطيب يا وليدي، الدنيا هذه غريرة عطاي راك تتمنيك بهذه الدنيا هذا، تمنيكو برك، احنا نتمنيكو برك. اسمح لي عمي عمر. كيفاش يا وليدي؟ حكاية النملة والضابط كي خسر المعركة راح اتكى على كوديا، شاف مجموعة تاع النمل. يا اخو زعما نروح نخطب، زعما نبدا نهضر هكايا وزعما ما راك تشوف فيا هكا، ما كاش كيفاه. يا تروح direct، تروح لي فيه تروح direct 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 كيما راهي هكا، تنوض وتروح كا تروح تغسل الماء، واش ما دير يا اخو، ما تنساني كاع بك n'existe. طلع في الماكلة، طاحت عينه في نملة تطلع تلحق. نعاودها، اصبر نعاودها. راح اتكى على كوديا، شاف مجموعة تاع النمل اللي طلع في الماكلة، طاحت عينه في نملة تطلع تلحق حتى الفوق، طيح لها حبة قمح، تعاود تهبط للتحت، تعاود ترفدها، تعاود تطلعها، غير تلحق الفوق تعاود طيح لها، تعاود تهبط للتحت، تعاود ترفدها، تعاود. كيفاش تعاود تطلع تحت، تعاود تهبط، تعاود تطلع الفوق، او معني تبومبي نيك موك راحت connexion. يا موسى هاو نيكم ما غاب بالحجر، اقسم بالله. لا بالحجر موسى. ما على بالي. اطلق السيد، اطلق السيد. يا موسى بالحرام ما على بالي بيك. يا ربي حط هنا، ياتيك ربي يا ودي، يا ربي مالك يا يا اخو لا ضحكتني العيط، اصبر. ياتيك ربي يا ودي. اسمع العيطه، ما تقولش بادي ما تضحكش نيكا. وما تسواش روح. والله او جاي مورا شريك يحبه. العظيم يا حمزة غير نلعب بترمتك لعبه. لا يلعب لك بيها، غير هرب هرب، راح يلعب لك بيها. هي كيف الصوت هادي؟ اصبر، كيف الصوت هادي كاع؟ نيك. الدال دم واحد. دال دم واحد، نعرف دال لا اكس. الياء يد واحدة، والقاف لا. Когда водила протянул аукс. شريكي هادي ضربك، ضربها بنفض، انا نقول لك تروح تضربها هكا، تروح هكا. ما فهمتنيش عباي، ما فهمتنيش. Все мои волки делают. لا من ضروري معلومة مهمة جدا، راح معلمنا حبيبي معلمنا. ما تدرون ان المرمى مثلا هذا الحين مرمى الفتح، هذا مرمى الهلال. الشوط الاول هنا الهلال هنا الفتح، الشوط الثاني هنا الفتح هنا الهلال، يصير تبادل في المباريات. تتمنى نيكلو يما. اسمع اسمع عودة. نيكلو يما. زيد زيد الحق انت. زيد زيد. يا اخو انا مشي بهلول يا ودي، تضحك من الاخر يا والله تضحك تحكي لي هذه ما تضحككش، تسمى انت خصك psychologue. نيكلو يما. زيد زيد الحق انت. هاك يدخل. كازوكا. هاك نيكلو يما. يا الزبي السمير. لا لا يا لا لا اسمع دقيقة، هذه ما تضحكش. داروش اموتي. الزبي وشنو هذا؟ اوه اروح لكم. هذه في خاطر كاع les Algériens. خرجهم كاع. بالعقل بالعقل. اهرب اهرب اهرب. ناس صغيرة ومحينا كبار. هيا شكون هذا؟ هيا مدام ولا راجل جزيري هذا؟ ونجينا نستقهونا والزبير. الزبير شكون الزبير؟ هذا الزبير باش يشرب الحليب وما هوش حاب يشرب، ما يا خو خصك psychologue حق ربي، يا اقرب خصك شميعات، خصك تكا وسما ordonnance تاع شهر تخرج من الدار. السلام عليكم. نيكم مقتو السلام تاعك. اوه علاه خو لا كاين عيبات خصهم هكا، اقسم بالله يا لازم ترد بونديلو هكا، surtout اللي عيط لك في التليفون. باني ناس كي دايرين خرا. زيد طياح راك طياح على ولي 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 قعروا قعروا وليه. هيا رواحنا وراك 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 وراك. سمي بالله سمي بالله سمي بالله سمي بالله سمي بالله يا بابا المصاصير. ضربها له شريكي ولا ضربها له. كاخوك دوكا كيما حتى راسهم مقوده. شو هكا ندخل galerie نجبد لك فيديو تاع اختك رميصه تشطح نرمي في اليوتيوب. شريكي غير ما تغامرش يا، غير ما تبلعش، غير ما تدناش ليه، وغير ما تهضرش معاه، parce que صح يجبد لك فيديو تاع رميسه يا، وهاد ال genre يجبده لك normal. نجبد لك التصويره تاع يماك ترميها في la page officielle. لا.